إنجاب أطفالي كنت عازمة إنه قدوم طفل لحياتي صراحة ما يوقفني عن الإشي اللي بدي أعمله. كثير امهات بعثوا لي انه هديل بنخاف نطلع مع اطفالنا، يعني لاكثر من سبب، انه مثلا بعد المكان، بحسوا انه المشوار يمكن كثير متعب على الطفل، المكان هديل مثلا هل هو مناسب؟ انا بالنسبة لي يمكن اكبر يعني تخوف من الامهات ومن الاهالي هو عدم المعرفة بالاماكن.